صباح الخير. اليوم راح نبلش بسيستم الريسبيراتوري. هذا السيستم مكون من 4 ملازم. عندنا السترايدر اللي المحاضرة راح نشرحها اليوم هي سترايدر. المحاضرة الجاية إن شاء الله حتكون عن البرونكيولايتس. اللي بعدها عندنا النيمونيا، وآخر شيء الأزمة. هذني الأربع ملازم الريسبيراتوري كلش مهمات. بس هو شوية يعني بالنسبة لمنهجنا بالمستنصرية الملازم حتكون شوية مزعجة وبيها درخ. ممكن يعني كل سطر هو نعتبره MCQ ويغيرون كلمة أو كلمتين، يعني الكمان يسووها uncommon. وهاي التفاصيل ما بين الأسطر مهمة، وبالعادة إذا الواحد يعني إذا يريد يقراها للفاينل يخليها آخر سيستم حتى يعني يحفظ هاي التفاصيل ويفوت للامتحان. بالنسبة للبلو برنت الوزاري للمرحلة السادسة، الريسبيراتوري سيستم يشكل نسبة 12%، يعني كلش مهم، نسبته أكثر من الكارديو والهيماتو. أما بالنسبة للمرحلة الخامسة فيعني ملف الامسكيوات مال الفاينل جايبين عليه تقريبا بالنسبة للريسبيراتوري جايبين 16 MCQ، هاي ما عدا الأساسيات اللي يجيبوها بالكويزات. فلازم انه تركزون وياي، والشغلات اللي جايبيها قبل بالامتحانات انا ايضا راح اذكرها حتى نحفظها سوا، والشغلات اللي تحتاج فهم ايضا راح اوضحها. نبلش بموضوع اليوم اللي هو السترايدر. السترايدر هو مثل الويزنج، يعني صوت مثل الصفير يطلع اثناء التنفس. فكتعريف السترايدر هي عبارة عن continuous inspiratory harsh harsh sound produced by partial obstruction in the region of the larynx or trachea، يعني الأبر respiratory tract، بينما الويزنج كانت عبارة عن obstruction بالlower inspiratory tract، هو اللور airway، بينما هنا السترايدر تكون بالأبر airway. فهي عبارة عن continuous inspiratory harsh sound produced by partial obstruction in the region of larynx or trachea، أو ممكن يكون total obstruction فيسبب cyanosis أو death إذا صار الانسداد بالميجر airway. كإتيولوجي، الإتيولوجي مالته عندنا acute stridor وكرونيك stridor. هذين يعني نقاط حفظ، هذين راح يكونن سهلات بالحفظ. عندنا بالنسبة للأكيوت سترايدر طبعا الأكيوت سترايدر بيها infectious group وبيها other causes غير الانفكشن. بالنسبة للانفكشوس جروب عندنا ثلاثة فايرال واثنين بكتيريال. طبعا بما انه انا قلت انه هي upper respiratory tract، ايش عندنا بالupper respiratory tract؟ عندنا اللارynx والتراكيا والابيجلوتس. فيا اما حنشوف acute viral laryngitis وكذلك spasmodic laryngitis، وعندنا النقطة الثالثة بها 3 شغلات: لارينجو تراكيو برونكايتس، يعني اللارynx والتراكيا والبرونكاي. اما اخر 2 فذني بكتيريال، عندنا acute bacterial tracheitis واكيوت bacterial epiglottitis. التراكياتيس والابيجلوتايتس كلش مهمات، يعني يجيب كيس سيناريو ويطلع التشخيص مالته acute bacterial tracheitis، او يجيب لنا صورة عن احنا راح نجي نشرحها بعدين انه بيها شغلات مهمة وكاركترستيك فيتشر الها بالاكس راي تخص الابيجلوتايتس، فراح نجي بعدين نحكي عنها بالتفصيل. هسه بس اريدكم تحفظون انه هاي الاكيوت سترايدر الانفكشوس جروب بيها 3 فايرال و2 بكتيريال. 3 فايرال عندنا الاكيوت فايرال لارنجايتس والسبازموديك لارنجايتس، وعندنا الثالثة اللي هي لارينجو تراكيو برونكايتس يصحوا لها الكروب. اما اخر 2 فعندنا بكتيريال اكيوت بكتيريال تراكيايتس واكيوت بكتيريال ابيجلوتايتس. هذني بالنسبة للانفكشوس جروب. الاذر كوزز كلها تبدي بلارنجيال ديفتيريا، لارنجيال فورن بودي، يعني بسبب هاي الفورن بودي صار اكيوت سترايدر، او لارينجو سبازم، ممكن مرات الرجي تسبب هذا السبازم والسترايدر، او لارنجيال اديما الرجي او بوست اكستوبيشن، او ممكن لارنجيال كومبريشن. طبعا هاي اللارنجيال كومبريشن موجوده ايضا هنا بالكرونيك سترايدر، وموجوده يعني بالكونجنتال كرونيك سترايدر وبالاكوايرد كرونيك سترايدر، فحتى تخلصون منها من هسه انه اللارنجيال كومبريشن موجوده هنا وهنا وهنا حتى يعني تسهل لكم بالحفظ. هاي كلها الاسباب اكيوت، بينما الكرونيك يعني شغلات باقيه وياه، يعني مثلا عنده في congenital anomaly وباقي وياه هذا السترايدر كرونيك ما يروح. فبالنسبه للكرونيك سترايدر اكو شغلات congenital واكو شغلات acquired. الموست كومن congenital chronic سترايدر هي اللارينجوماليجيا، هاي تعتبر الموست كومن جايبيها MCQ. عندنا كذلك التراكيوماليجيا، احنا دائما نذكر اللارينكس نذكر وياها تراكي، فعندنا اللارينجوماليجيا والتراكيوماليجيا. وعندنا اللارنجيال ويب، هذا فد congenital anomaly يبقى هو كرونيك فيسبب كرونيك سترايدر. وعندنا اللارنجيال تيومرز اور سيست، طبعا التيومر ممكن تكون congenital وممكن تكون acquired، ذاكرها هنا ايضا التيومر. وعندنا اللارنجيال كومبريشن، قلنا اللارنجيال كومبريشن مذكور به 3، هذا يكون اذا كان congenital فيسبب congenital chronic سترايدر. فعندنا هسه 5 شغلات: اللارنجوماليجيا والتراكيوماليجيا واللارنجيال ويب
واللارنجال تيومر or cyst، وعندنا اللارنجال compression، وعندنا الموست common congenital chronic stridor هو اللارنجوماليجيا. هذا حفظ. بينما الاكوايرد كرونيك سترايدر احنا هنا محكين عن لارنكس وتراكيا، قلنا اللارنجوماليجيا وتراكيوماليجيا، هنا لارنجال ستينوسيس وتراكيال ستينوسيس، وعندنا اللارنجال باراليسيس. كذلك التيومر احنا ذكرناه بالكونجنتال وكذلك هو موجود بالاكوايرد، وعندنا اللارنجال كوبريشن اللي هو موجود بين ثلاثتين. فهسه هذني حفظ، وهو مبين يعني الكرونيك يعني شغلات كونجنتال انومالي وتبقى وياه طول العمر ويبقى عنده سترايدر، بينما الاكيوت شغلات لها علاقه بالانفكشن او مثلا مو انفكشن، ممكن فورن بودي او الرجي او فد ادمه او كومبريشن مؤقت ويروح. فهاي الشغلات الاكيوت اللي تسبب سترايدر، وشغلات كرونيك تسبب لنا سترايدر. طبعا اهم شيء هو الانفكشوس كروب. هذين الخمس نقاط راح نجي نشرحهم بالتفصيل، بس قبل هاي راح ناخذ الجريد مال سترايدر. السترايدر يقسموها جريدات، 4 جريدات، وعلى حسب هذا الجريد احنا نعرف هذا الطفل يحتاج هوسبيتاليزيشن لو ما يحتاج. فعندنا جريد 1 هو اكزيرشنال سترايدر. يعني وين الاكزيرشن؟ عاده هو شنو الاكزيرشن للطفل؟ يا اما كراينج، اكسرسايز. فالسترايدر تظهر بس من يسوي اكسرشن خلال appears during crying or exercise، وهذا ما يحتاج hospitalization. يعني بغض النظر عن عمره سواء كان infant أو أكثر من سنة، ما يحتاج hospitalization، يعني بس أثناء الإكسرشن تبين عنده سترايدر. الجريد الثاني هو continuous سترايدر or سترايدر at rest، يعني حتى أثناء الرست نسمع عنده سترايدر. سترايدر is present at rest and become worse with exertion، يعني هو أثناء الرست عنده سترايدر وتصير بعد أسوأ أثناء الإكسرشن. هذا الطفل إذا كان infant وأقل من سنة يعني يحتاج hospitalization، بس إذا أكثر من سنة ما يحتاج. بينما الجريد الثالث والرابع لازم hospitalization، بكل الأحوال يحتاج hospitalization. عندنا الجريد الثالث عندنا سترايدر، يعني هو continuous سترايدر ويصير وياه retraction. سترايدر is continuous accompanied with suprasternal supraclavicular retractions، يعني هنا عضلات الاكسسوري ماسل مال الريسبيريشن يصير بها contraction ويا يعني باعتبار هو عنده respiratory distress، فنشوف التقلص والانبساط مالتهم واضح. The patient looks anxious, irritable and struggling for breathing. Hospitalization is indicated for all cases. أن الجريد الثالث والرابع دائما يعني لازم hospitalization. الأول ما يحتاج، الثاني إذا كان أقل من سنة دخله هوسبيتال، الثالث والرابع لازم hospitalization. بالنسبة للجريد الثالث راح أشوفكم فيديو عن الريتراكشن، شلون يبين عند الطفل إنه الكونتراكشن مال respiratory muscles الأكسسوري muscles. شوف هنا الكونتراكشن مال اكسسوري ماسل يجي مثل الطاجة، كلش واضح عند هذا الطفل. هذا ايضا ريتراكشن، مبين الانتركوستال ماسل سوبراسترنال وانفراسترنال كلها مبينه، يصير بيها كونتراكشن جاي هيك تنطاج وتبين الاضلاع مالته. فهاي بالنسبه للجريد الثالث. نكمل. عندنا الجريد الرابع عنده continuous سترايدر وياها ريتراكشن، وبالاضافه لهذا عندنا سينوسيس. فهنا يعني وصل حاله كلش سيفير، يعني صار عنده respiratory failure، فصار بين عليه سينوسيس. in addition to continuous سترايدر retraction كذلك راح يصير عنده سينوسيس and altered consciousness occur denoting severe respiratory failure. يحتاج urgent hospitalization ويحتاج endotracheal intubation. اوكي، يعني هسه ذني الجريدات الاربعه مال كلش مهمات، الجريدات الاربعه مال السترايدر. الجريد الاول قلنا ما يحتاج هوسبيتاليزيشن، يعني هاي صار عنده سترايدر بس اثناء الاكزرشن. الجريد الثاني هذا كونتينوس سترايدر حتى اترست موجوده، اذا كان اقل من سنه يحتاج هوسبيتاليزيشن، اكثر من سنه ما يحتاج. الجريد الثالث والرابع بكل الاحوال لازم هوسبيتاليزيشن. الثالث يصير عنده سترايدر وريتراكشن، يعني كونتينوس سترايدر وياه ريتراكشن، نفس هذا الريتراكشن اللي شفتكم اياه بالفيديو، هذا يحتاج هوسبيتاليزيشن. الجريد الرابع ايضا يحتاج hospitalization endotracheal intubation، ولازم immediate hospitalization، لان هذا صار عنده سينوسيس، يعني كانما والترت consciousness، يعني respiratory failure واصل مرحله. اوكي، فهاي الجريدات. هسه راح نحكي عن الاكيوت سترايدر. الاكيوت سترايدر احنا ذكرنا هاي النقاط الخمسه بالبدايه، قلت لكم هاي انواع الانفكشوس كروب، فنجي نحكي عنها. عندنا الاكيوت سترايدر the onset is abrupt or acute، هو من اسمها acute يعني لازم تكون onset abrupt. الديوريشن مالتها short أقل من أسبوع.
زين. it is much more common and life threatening than chronic type. الأكيوت سترايدر تكون more common وتكون more life threatening، يعني أخطر، الأكثر شيوعا والأخطر هي الأكيوت سترايدر. زين. most cases of acute stridor are caused by common viral or bacterial infection. مثل ما قلنا اكو 3 viral و2 infection. وين يصيرون باللارنكس والتراكية، يصحون الانفكشوس كروب. however other causes should be in mind and should be routinely excluded. هذا نيجي other causes اللي ذكرناها مال الفورين بودي والإدمة والكمبريشن. زين. نيجي على الانفكشوس كروب. طبعا اكو سؤال هو جايبين عام كاتب حاط لهم 4 من هذني، كاتب لهم all the following are infectious group except، حاط لهم ويا هذني واحد لاخ هو مو infectious group، يعني من هذني الأذر causes حاط لهم، فلازم تحفظون ذني. ونزلات عندنا 3 viral acute viral laryngitis وspasmodic laryngitis، وعندنا ثالث قلنا بيه 3 شغلات laryngotracheobronchitis، واخير 2 هن bacterial acute bacterial tracheitis وacute bacterial epiglottitis. فنجي نحكي عنهن include 5 clinical entities with increasing severity، 3 viral و2 bacterial. الviral infection تعتبر more common are usually milder than bacterial infection. دائما الviral infection راح تكون أهون، يعني تكون أخاف ويطيب من عندها بسرعة، أهون من البكتيريا لا، البكتيريال infection يصير وياها فيفر والسبازم كلش قوي. بس ما دام هو يعني الفيرال أكثر شيوعا، يعني السترايدر أكثريته راح يكون فايرال، فالحمد لله إنه هو راح يكون أخف. زين. البارا انفلونزا فيروس are the principal agents. طبعا الكوز الرئيسي اللي يسبب سترايدر هو البارا انفلونزا فيروس، هذا حفظ. بالمحاضرة الجاية من حطيكم البرونكيولايتس راح نذكر إنه الموست كومن مايكرو اورجانيزم اللي يسبب برونكيولايتس هو respiratory syncytial virus الRSV. بينما هنا عندنا سترايدر أكثر يعني كوز، الموست كومن كوز هو البارا انفلونزا فيروس، يعتبر هو البرنسبل ايجنتس. ممكن اكو بقية الفيروسات other viruses may be responsible مثل الانفلونزا فيروس والادينو فيروس وكذلك الريسبيراتوري سنسيشال فيروس، بس هذا اكثر شيء راح ناخذه ويا البرونكيولايتس على المحاضرة الجاية اللي هو الموست كومن كوز للبرونكيولايتس. زين. هاي بالنسبة للفيرال انفكشن. بالنسبة للبكتيريال انفكشن الفيفر بيها راح تكون هاي والايرواي اوبستراكشن راح يكون سيفير. من المسؤول عن البكتيريال انفكشن؟ إذا كانت تراكيايتس فالمسؤولة عنها هي ستافيلوكوكس أوريوس، وإذا كانت إبيجلوتايتس فالمسؤولة عنها هي الهيموفيلس إنفلونزا تايب بي. هذا نحفظ إنه التراكيايتس ستاف والإبيجلوتايتس إنفلونزا تايب بي، هيموفيلس إنفلونزا تايب بي هي المين كوزيتيف بكتيريا هذين التراكيايتس والإبيجلوتايتس. أوكي، يعني هذين الفيرال إنفكشن الثلاثة المسؤول عنهن هو البارا إنفلونزا فيروس. أما البكتيريال بالنسبة للتراكيايتس ستاف، وبالنسبة للبكتيريايتس هي الهيموفيلس إنفلونزا تايب بي. هسه نرجع عليهن واحدة. عندنا الأكيوت فيرال لارنجايتس، طبعا شكو يعني نقطة راح أشرحها، يعني التفاصيل مالتها كلش مهمة وكل نقطة ممكن تجي MCQ. بالنسبة للأكيوت فيرال لارنجايتس it is a common viral infection which occur mainly in children aging 1 to 3 years. طبعا كل ذني راح ناخذهن هنا مو 5 نقاط، كلها التشيلدرن بيها أقل من 3 سنوات، ما عدا الأخيرة اللي هي الأكيوت بكتيريال إبيجلوتايتس راح تكون أكثر من 3 سنوات. بينما أول 4 كلهن يصيرن بالأطفال اللي أقل من 3 سنوات. فهذا هسه عندنا الأكيوت فيرال لارنجايتس يصيب التشيلدرن اللي يكون عمرهم من سنة إلى 3 سنوات. The illness starts with mild fever ورينايتس وكروبي كاف. بعدين السترايدر تطلع ورا يوم أو يومين من الفيرال انفكشن، it is usually mild to moderate. فإذا جابلنا بالكيس إنه سترايدر اجت يعني بينت ورا يوم أو يومين وكانت mild to moderate، فنختار إنه هذا شنو acute viral laryngitis. The symptoms usually subsides over a few or several days. ورا كم يوم أو يعني بعد أيام قليلة راح يتعافى من عندها وتختفي السترايدر. أما السبازموتيك laryngitis هاي ممكن تكون allergy وممكن تكون viral، فكاتب إنه it is a viral or probably allergic laryngitis which is characterized by an attack of croupy cough and stridor that occur principally at night. أكثر شيء تيجي عليه بالليل، يعني symptoms أكثر شيء تكون at night، يعني شلون التي بي إنه أكثر شيء at night. فإذا يعني شفنا بالكيس إنه كاتب إنه أكو فد spasm أو إنه يعني سترايدر بينت عليه بالليل، فنختار إنه spasmodic laryngitis. سترايدر هنا عادة usually moderate in severity and only last for several hours، عدة ساعات وتختفي ورا ما يروح السبازم ترجع يعني تروح السترايدر.
The attack may be repeated at night of the second and third day but it is usually milder. يعني ثاني يوم ثالث يوم ممكن ترجع للأتاك مال سترايدر بس تكون أخف. Recurrence may occur. هسه هاي بالنسبة للأكيوت فيرال لارنجايتس وسبازموتيك لارنجايتس. النوع الثالث قلنا بيه 3 شغلات، لارنجو ترايكيو برونكايتس اللي هو الكروب، هذا أهم واحد. It is a common potentially serious viral infection which mainly occurs in children أقل من 3 سنوات. مثل ما قلت لكم إنه هذا إحنا كلهن أول 4 نقاط راح تكون أقل من 3 سنين، يعني تصيب الأطفال اللي أقل من 3 سنين. The illness starts with mild to moderate fever و rhinitis، بعدين يصير barking cough. barking cough إنه السعال راح يصير كلش قوي، يعني العفو يشبه النباح مال الدوغ، تكون القحة كلش قوية. and hoarseness، يعني نشوف صوته مبحوح والقحة مالته صارت كلش قوية. Stridor appears 1 to 2 days later and it is usually moderate to severe and respiratory one. زين. The symptom characteristically worse at night. همتين شلون spasmodic laryngitis. and often occur with decreasing intensity for several days. ترجع لورا أيام همتين بس تكون decrease in intensity and resolve completely within a week. خلال أسبوع تختفي. نشوف الطفل اللي عنده agitation و crying greatly aggravate the illness. كل ما يكون الطفل منفعل ويبكي فراح تزيد عليه الخنقة والقحة مالته وتكون السترايدر أقوى. نجي على ال chest examination حنشوف slightly increased respiratory rate and there may be decreased air entry and prolonged expiration and expiratory rhonchi. يعني وين سترايدر راح نسمع expiratory rhonchi. Rarely the upper respiratory tract obstruction progress، يعني حيزيد عليه الobstruction فيزيد الريسبيراتوري ريت ويصير nasal flaring. قصدهم انه يصير dilatation بالنيزل opening ويشوف وياه retraction suprasternal infrasternal and intercostal retractions associated with continuous stridor. يعني الريتراكشن بسبب انه الاكسسوري ماسل يصير بيها contraction و يعني بسبب الريسبيراتوري ديستريس انه تبين حتى اضلاع تبين انه يستخدم كل عضلات التنفس. Croup is a clinical diagnosis، يعني أشخصها من clinical feature and doesn't require radiograph of the neck which may show the typical subglottic narrowing stable sign. هنا مو ياخذون أشعة للنك على مود يشوفون اللارynx، فمن يعني ياخذون الأشعة يشوفون stable sign. stable يعني معناها القبة مال الكنيسة، فهيك تبين هنا بالصورة بسبب هذا الناروينج الصاير باللارنجيال سبيس. فنشوف هيك صاير هنا الناروينج يشبه قبة الكنيسة، يصحوا لها ستيبل ساين. هاي نشوفها ويا من نشوفها ويا اللارنجوتراكيو برونكايتس اللي هي الكروب، فهيك تبين بالأشعة هيك مشبهيها إنه يصحوا لها ستيبل ساين. هاي كلش مهمة، ممكن يجيب لنا عليها أيضا صورة بالعملي. زين. radiograph should be considered only after airway stabilization. طبعا هو مو يجيني الطفل مخنوق و عنده يعني سترايدر وريتراكشن واني اروح ادزه يلزم سرعه على الاكس راي. لازم اول شيء اسيتبله ويكون فايتال ستيبل ويرتاح وياخذ نفس وبعدين يلا عود ادزه على الاكس راي. فمن يعني اذا يقولوا لكم شنو النكست ستيب، اذا جاكم واحد عنده كروب ويقولوا لكم شنو النكست ستيب، مو تقولوا له ندز اكس راي، لا لازم بالبدايه stabilization of the patient. فالراديوغراف نأجله. radiograph should be considered only after airway stabilization in children who have atypical presentations and it may helpful in distinguishing. يعني بعدين هذا الاكس راي راح يساعدنا انه راح نفرق ما بين السيفير اللارنجو تراكيو برونكايتس وما بين الابيجلوتايتس، لان بالاثناء الابيجلوتايتس راح تظهر عندنا بالاكس راي علامات ثانيه in which lateral neck x-ray reveal شنو العلامه اللي تخص الابيجلوتايتس، يصحوا لها thumb sign due to swollen epiglottitis. الابيجلوتس عادة بالأشعة تبين يعني هيك finger like و thin. هنا بسبب السوالنج الصاير بالابيجلوتايتس تبين الابيجلوتس thumb sign هيك بهالشكل هذا، شو عبالك واحد حاط بصمة أو هيك طاعجها عبالك بأصبعه فهيك تبين بسبب هذا السوالنج. صحوا له thumb sign. large epiglottitis which instead of usual thin finger like projection هي بالأصل هي تكون thin، صار هنا steady like the thumb هيك صايرة. هاي بالصورة أعتقد هاي الصورة يعني ماخذيها بالناظور وهاي بالأشعة هيك تبين صحوا له thumb sign. يعني هسه thumb sign بالابيجلوتايتس نشوفه، بينما الستيبل sign نشوفه وين بالكروب أو اللارنجوتراكيو برونكايتس. فبالأشعة راح يعني تساعدنا حتى نفرق بيناتهم.
هسه اوكي، عندنا هسه البكتيريال. خلصنا الفايرال، قلنا اول 3 هن فايرال، اخر 2 هن بكتيريال. عندنا اكيوت بكتيريال تراكيايتس والاكيوت بكتيريال ابيجلوتايتس. بالنسبه للتراكيايتس طبعا اثنيناتهم مهمات وممكن يجي عليهن كيس سيناريو. الاكيوت بكتيريال تراكيايتس انا قلت لكم انه التراكيايتس مسؤول عنها هي الستاف، والابيجلوتايتس المسؤول عنها هي الهيموفيلس انفلونزا تايب بي. فعندنا الاكيوت بكتيريال tracheitis. It is a serious bacterial infection mainly caused by Staphylococcus aureus and principally occurs in children اللي عمرهم اقل من 3 سنين. احنا قلنا اول 4 كلهم تصيب يعني الاعمار اللي تكون اقل من 3 سنين، بس اخر واحدة الاكيوت بكتيريال ابيجلوتايتس يكون الطفل اكثر من 4 سنين. هنا عندنا بالبكتيريال tracheitis illness start with high fever and gradually progressive stridor. The airway obstruction becomes severe and illness stimulate epiglottitis. But a direct laryngoscopy reveal normal epiglottis. من ندخل اللارyngoسكوب تطلع normal epiglottis. ولما ناخذ السي بي سي راح نشوف polymorphonuclear leukocytosis. نلقى النيوتروفيل صاعدة باعتبار هو بكتيريال، فنشوف polymorphonuclear leukocytosis يبين بالسي بي سي، عادة يكون موجود، بس اللارyngoسكوب يبين طبيعي، يعني اللارyngoسكوبي reveal normal epiglottis. هاي بالنسبة للبكتيريال تراكيايتس. الاكيوت بكتيريال ابيجلوتايتس عبارة عن هاي طبعا حتكون يعني أكثر واحدة دانجرس وتصيب الأطفال من عمر 3 إلى 7 سنين. وقلنا من المسؤول عن الابيجلوتايتس هي الهيموفيلس انفلونزا تايب بي. ف it is very serious and life threatening infection mainly caused by hemophilus influenza type B. It has become rare بسبب انه يصير لقاحات وإيميونايزيشن ضد الهيموفيلس انفلونزا، ف يعني تصير نسبتها أقل وتصير rare. It principally occurs in children اللي فوق 3 سنين. هذولاك الأربعة كلهم كانوا أقل من 3 سنين، بينما الأكيوت بكتيريال ابيجلوتايتس تصيب الأطفال اللي أكثر من 3 سنين، عادة العمر ما بين 3 إلى 7 سنوات. The illness starts abruptly with high fever ونشوف rapidly progressive stridor. The airway obstruction becomes severe within hours، يعني يزيد عليه الأوبستراكشن يكون progressive. Cyanosis and death rapidly occur if urgent endotracheal intubation is delayed. لازم أول ما نجي نفحص الطفل ما دام نشوف عنده rapid progressive stridor وياها high fever نشك بالبكتيريال ابيجلوتايتس مباشرة ندخل endotracheal intubation، لأن إذا ما لحقنا عليه ممكن يصير cyanosis وديث. وأكو ملاحظة أيضا كلش مهمة هنا، إنه ممنوع ندخل التانك دبرسر. ليش؟ يعني أنا من أدخل التانك دبرسر وأوصل للفارنكس راح يصير ستيميليشن للإبيجلوتس، وراح يصير هذا الرفلكس يعني يزيد عليه السبازم مال الإبيجلوتس، فينسد كل الإبيجلوتس فيختنق الطفل ويعني ممكن يصير ديث. فلازم أستعمل اندوتراكيال انتوبيشن، ممنوع التانك دبرسر، لأن إذا دخل التانك دبرسر ممكن يصير السبازم أقوى ومباشرة يعني يزرق الطفل يختنق ويتوفى. فلازم endotracheal intubation. other signs نشوفها drooling of mouth. يعني هو إذا قال drooling of mouth بالكيس مباشرة أنا راح أفكر بيه من بالأكيوت بكتيريال ابيجلوتايتس. ليش؟ يعني هنا هو ما حيقدر يعني يبلع، فيصير drooling of mouth يعني معناها إنه يعني سيلان باللعاب مالته، ويظل هيك يعني فاتح حلقة ويحاول إنه يعني forward leaning forward with open mouth حتى يعني يقدر إنه يتنفس. فنشوف إنه عنده labored breathing. The child is leaning forward with open mouth. The barking cough is rare. الباركينج كاف قلنا إنه هذا السؤال القوي، قلنا يصير مثل صوت الدوغ. هذا وين أخذنا الباركينج كاف؟ حكينا عنه بالكروب باللارنجو تراكيو برونكايتس، هنا ذكرناه. بينما بالأكيوت بكتيريال ابيجلوتايتس ما يصير الباركينج كاف. فكاتب إنه barking cough is rare. Treatment consists of endotracheal intubation، هاي كلش ضروري، لازم رأسا ندخلها for 2 to 3 days، or إذا ما قدرنا نسوي tracheostomy followed by IV antibiotics على مود الهيموفيلس انفلونزا. اوكي، هاي العلاج كلش ضروري. هسه خلصنا ذن الانواع الخمسه مال الانفكشوس جروب. هاي الصور قلت لكم عنها مال ثامب ساين والستيبل ساين، لازم تفرقون بيناتهم. انه الثامب ساين يصير ويا الابيجلوتايتس والستيبل ساين يصير ويا اللارنجو تراكيو برونكايتس، او يصحوا لها الجروب. عندنا كمانجمنت هناك هوم مانجمنت، هي أغلبية الحالات most febrile patients إذا كان ما مسخن ومايلد الانفكشوس لارنجايتس أو mild laryngotracheobronchitis or spasmodic laryngitis can be managed at home. شو نسوي له بالبيت؟ نخلي له إنه يستنشق بخار warm and moist environment
by taking the child into a bathroom. أفوت للحمام وأفتح مي حار وأخليه يستنشق البخار مال المي and turning on the hot shower or hot tubs. أنا ممكن إنه أخلي فد جدر مي على الطباخ ومن يبدي يتبخر أخلي فد على راسه فد منشفة وأخليه يستنشق هذا البخار مال المي الحار. فهذا الانهاليشن حيساعده حيخفف من الobstruction. Inhalation of the hot steam will usually relieve minor obstruction within 30 to 60 minutes. خلال يعني باقي عليه فد نص ساعة هذا الشيء راح يعني يسوي relief للminor obstruction. بالنسبة للدراج الدراج ثيرابي أنطي antibiotic amoxicillin and steroid dexamethasone مثلا may be used especially in borderline moderate cases حتى نقلل النيد for hospitalization. يعني هو شيء طبيعي إنه الانتيبايوتيك بسبب إنه هي viral وبكتيريال infection. فعلى مود البكتيريال infection نعطيه الأموكسيسيلين وأعطيه كذلك الستيرويد حتى يعني أخفف عنا الأعراض and decrease the need for hospitalization. expectorants or mucolytics may be used in group. فهاي على مود يعني نتخلص من الميوكس الموجود بالايرواي فنعطيه ميوكوليتكس. كهوسبيتال مانجمنت طبعا اكو انديكيشن خاصه يعني للهوسبيتاليزيشن فيحتاجون close observation و minimal disturbances. انه minimal disturbances قصدهم انه تخلون يعني الطفل ببيئه هادئه ونخلي امه يمه ونقلل يعني شلون نحاول انه نسكته وما نخليه يبكي حتى ما يزيد عليه الخنقه وانه مو يعني نوصل النيرس نوصيها انه مو كل ساعه يسوون عليه اجراءات او تداخلات بس من يحتاج الاكسجين ينطوه اياه حتى انه شنو نحاول انه من نزعجه حتى ما تزيد عليه يعني الانفعالات او الخنقه تزيد عنده او السترايدر. كذلك الهيوميديفيكيشن الترطيب كلش مهم. ودراج ثيرابي بالنسبه لدراج ثيرابي عندنا ابنفرين والكورتيكوستيرويد والانتيبايوتيك. بالنسبه للابنفرين والكورتيكوستيرويد كلش مهمات راح نحكي عنهن بعدين. كذلك انتيبايوتيك يفيدنا بالبكتيريال بكتيريال تراكياتيس او بكتيريال ابيجلوتايتس. كذلك هنا عندنا معلومه كلش مهمه انه sedatives are contraindicated. ليش؟ احنا مستحيل الطفل شيء يسوي depression او suppression للريسبيراتوري سنتر هاي كلش خطره. فمو تشوفون sedative موجوده بالمانجمنت عبالكم انه نعطيها لا sedatives are contraindicated لان حسوي لنا suppression بالريسبيراتوري سنتر. preliminary studies with helium O2 mixture هيليوكس هذا هو يعني الأكسجين يعني ينطونا على شكل هيليوكس. كذلك mechanical relief of obstruction يعني إذا كان foreign body of شيء يحتاج يعني mechanical relief فيدخلون ويعني يشيلون الشغلة اللي مسويت له obstruction إذا كانت يعني مو infection. بالنسبة للhospitalization قلت لكم أكو بيها indication خاصة وإحنا ذكرنا بالبداية قلنا إذا كان grade 2 any infants with grade 2 stridor احنا قلنا اذا اقل من سنه يحتاج hospitalization اكثر من سنه ما يحتاج. ما دام هو قايل infant يعني اقل من سنه فاني infant with grade 2 stridor يحتاج hospitalization. الجريد 3 ايضا يحتاج يعني هنا عندنا continuous stridor وياها retraction. grade 4 ايضا قلنا يحتاج يعني هذا عنده continuous stridor وياها retraction وياها cyanosis فقلنا هذا يحتاج immediate hospitalization وياها endotracheal intubation. فهذا جريد 2 و 3 و 4 هذا يعني تعرفوهن. وعندنا وياها suspected bacterial disease مثل high fever او severe obstruction. اذا كانت بكتيريال ما احنا قلنا البكتيريال تكون اشد من الفيرال فاذا كان عنده bacterial disease وياها سخونه قويه و severe obstruction فيحتاج hospitalization. فهاي الاربع نقاط مهمه يعني ممكن تجي كاساي انه شنو الانديكيشن مال الهوسبيتاليزيشن بالنسبه للسترايدر. كclose observation بالهوسبيتال نشوف يعني frequent monitoring للheart rate respiratory rate degree of retraction والcolor والlevel of conscientiousness is very essential to assess the course of the illness and to identify those in need for endotracheal intubation حتى نشوفهم يحتاجون intubation أو لا. minimal disturbances هاي قلت لكم إنه ما يصير يعني كل ساعة نزعج الطفل لازم بقيه مرتاح وبمكان هادئ ونخلي أمه يمه لحد ما ينام. nursing and medical procedures which disturb the child or increase anxiety should be minimized. لازم نقلل إنه دخول النيرز عليه أو إجراءات اللي تسويها إنه بس لما يحتاج فد شيء يلا يعني يضوجونه لأن يعني ما يصير يضل يبكي أو يعني هذا الشيء الإكزيرشن راح يزيد عليه الخنقة. The mother should be remain beside the child for reassurance حتى يعني تبقى قاعدة يمه at least until he sleeps حد ما ينام لازم هي تظل موجودة. Humidification قلنا ترطيب كلش مهم. Warm and moist atmosphere is generally useful and inhalation of warm water vapor may be helpful in relieving the laryngeal obstruction.
This cool mist can be given by nebulizer. ممكن حتى يحطوا لنا نعناع أو شغلات يعني عود شوية تفتح المجرى التنفسي، فيحطوا لها nebulizer called steam nebulizer. صحوا له. The proposed mechanisms of this cool mist هاي فائدتها إنه حسوي moisten airways، حترطب airway to facilitate clearance and soothes the inflamed mucosa and provides comfort and reassurance to the child and decrease anxiety. هاي يعني استنشاق للبخار هيك راح يساعده بالترطيب، راح يقلل من الانكزايتي، كذلك reassurance للchild انه ممكن راح يرتاح عليها وشوي راح تقلل من الobstruction. عندنا كدراج ثيرابي اهم اثنين هن نركز عليهن هن الابنفرين والكورتيكوستيرويد. بالنسبة للابنفرين هو راح يعني اكثر شغلة تقلل لنا النيد فور tracheostomy هو الابنفرين. This marked decrease the need for tracheostomy in group. يعني بدل ما نسوي له tracheostomy أحسن ما نفتح يعني subcutaneous incision ونسوي له يعني tracheostomy، الأحسن من هذا إنه أعطيه ابنفرين حتى ما أحتاج إنه أسوي له هاي الانسيجن. The mechanism of action مال الابنفرين إنه شو راح يسوي؟ راح يسوي constriction of the brachiocellular arterioles ويأثر على adrenergic receptors، فراح يوسع القصبات عندنا fluid resorption from the beta interstitial space and decrease the laryngeal mucosa edema، فراح يفتح له القصبات الهوائية. إيش وقت نعطي الابنفرين؟ إذا كان moderate to severe stridor يعني مو mild، صايرة moderate to severe at rest مبين يعني continuous stridor at rest، فهذا يحتاج ابنفرين. أو the need for intubation، يعني أنا حطيت له endotracheal intubation فلازم أعطي وياها ابنفرين حتى يوسع له القصبات. بعد respiratory distress أو بحالة هايبوكسيا، أو أنا طيته وهذا استعملت له الكول ميست وما فاده when stridor doesn't respond to cool mist، يعني خليت له على البخار وكذا بس ما استفاد من عندها. فهاي 5 نقاط جايبيهن مرة السي، هي ما دام هيك 5 نقاط ومرتبات حفظوهن ممكن يعني يجنيك تعداد. بس شو وقت يحتاج ابنفرين؟ إذا كان moderate to severe stridor، إذا كان دخلنا له intubation، إذا كان respiratory distress وهايبوكسيا، أو إذا stridor ما استجابت للكول ميست. It should be used cautiously إذا كان البيشنت عنده تاكيكارديا، لأن هذا راح يزيد عليه تاكيكارديا، أو عنده heart conditions such as the tetralogy of fallot and ventricular outlet obstruction. ليش؟ يعني because possible side effects، يعني ممكن الابنفرين راح يأثر على جماعة اللي عندهم أمراض بالقلب، فلازم يعني نتوخى الحذر بهذول يعني بهاي الحالات. بعد الشغلة الثانية المهمة جدا هي الكورتيكوستيرويد. الكورتيكوستيرويد it is the most commonly used and the most essential therapy بالكروب. فإذا يسألنا شنو الاسينشال ثيرابي بالكروب نقول الكورتيكوستيرويد، وإذا قلنا شنو الشغلة راح تقلل الانديكيشن فور tracheostomy نقول الابنفرين. فذين شغلتين مهمات. هاي بالنسبة للكورتيكوستيرويد راح تقلل من الإدمة the laryngeal mucosa through their anti-inflammatory action. نعرف إن الكورتيكوستيرويد إلها anti-inflammatory action فراح تقللنا من الإدمة. A single intramuscular dose of dexamethasone، الجرعة مالته هنا 0.6 ملغرام بر كي جي، sometimes الدوز تكون أقل 0.15 ملغرام بر كي جي may be effective. الأورال دexamethasone also effective، وكذلك ممكن نعطي يعني غير الدexamethasone ممكن عندنا البريدنيزولون 1 إلى 2 ملغرام بر كي جي may be used. إذا يا إما dexamethasone أو بريدنيزولون، هاي مهمة يعتبر essential therapy بالكروب لأن هو يعني له دور anti inflammatory. كأنتيبايوتيك احنا قلنا هو ما يحتاج انتيبايوتيك لأن هو أكثريته فايرال، بس احنا إذا شكينا بالبكتيريا ننطي انتيبايوتيك. They are not indicated in the group باعتباره انه هو viral but parenteral antibiotic therapy is important إذا شكينا بشنو bacterial infection. If a bacterial infection is suspected especially in those with high fever، دول عندهم يعني الobstruction صار severe ويا high fever، فراح نشك bacterial infection فنطي antibiotic. The choices are يا اما نطي سيفترايكزون الجرعة مالته يوم 50 بسنجل دوز أو 100 ملغرام بر كي جي بر داي in 2 divided doses، أو ممكن أنطي شنو بدال سيفترايكزون أنطي أمبسلين وسلبكتام. هذا مهمات إنه أما سيفترايكزون أو أمبسلين وسلبكتام كأنتيبايوتيك إذا شكينا ببكتيريا. زين، وقلنا مثلا نرجع ونعيد إنه sedatives are contraindicated because they impair consciousness. preliminary studies with helium، هذا قلنا الهيليوكس اللي يطوه have shown similar clinical improvement in children with a group. يعني هو كأوتوثيرابي بي advantage وبي disadvantage. الdisadvantage مالته الأوتوثيرابي although it is important to relieve hypoxia، صح احنا نطيح حتى يقلل من الهايبوكسيا، بس هو عنده 2 disadvantages. أول واحدة إنه هو delay the appearance of cyanosis،
احنا نعتمد على السينوسيس حتى نسوي له شو اسمه ميكانيكال فنتيليشن. فاذا اعطيناه اكسجين ما راح يبين عليه سينوسيس. delay the appearance of cyanosis which is an important indication for mechanical ventilation. يعني احنا من نشوف السينوسيس ندخل له ميكانيكال فنتيليشن، هذا راح يأخره. بعد الديسادفانتج الثانية it is usually rejected by the child، حيزيد الانكزايتي عند الطفل وحظ ضوجه. it makes him more upset، واحنا قلنا ما نريد الطفل يضوج ويبكي او يرجع يختنق من جديد. however auto can be used if the patient tolerate it، اذا كان هو يعني متحمله وزين فنعطيه الاوتو. and شو اسمه if the observation is too close، يعني احنا قريبين عليه وموجود كل يعني كobservation مراقبينه والطفل زين نقدر نعطيه الاوتو. كفيدنج عندنا maintenance IV fluid is usually needed during the first 24 hour. Careful oral intake is usually initiated from the second day. بعدين ثاني يوم يلا نعطيه الاورال انتيك، نخاف يصير يعني اسبيريشن او فتشين، يعني هو اصلا اكو سبازم فما يقدر يبلع او ياكل، فنبقيه على هاي. اول يوم مينتنس فلويد اي في فلويد، ثاني يوم يعني نبلش كيرفول اورال انتيك. زين الميكانيكال ريليف اوف اوبستراكشن، قصدهم هنا بالميكانيكال يعني الاندوتراكيال انتوبيشن والتراكيستومي، بس هو يعني عادة احنا ما نحتاجها. يعني fortunately 98% of cases improve within 48 hours with the previous measures، بس 2% من الكيسات endotracheal intubation or tracheostomy is necessary to relieve the severe obstruction. The main indication للendotracheal intubation عندنا cyanosis altered consciousness and extreme restlessness or gradual progression of the degree of the airway obstruction. يعني إذا شفنا صار cyanosis والconscious level صار أقل أو progression للobstruction صار أقوى، فيحتاج بهالحالة endotracheal intubation. Patients may be safely discharged home. شو وقت نطلع على البيت؟ ورا ساعتين إلى 3 ساعات. period of observation provided are أنا مراقبته مدة ساعتين 3 ساعات إنه ما صار عنده سترايدر at rest، وشفت عنده normal air entry و normal killer و normal level of consciousness وطيته ستيرويد طلعه. يعني هاي ورا ساعتين 3 ساعات أنا راقبته وسويت له كل هاي الأشياء، ممكن إنه أسوي له discharge to home. عندنا كبروجنوزز the outcome of acute laryngotracheal bronchitis و laryngitis with spasmodic laryngitis is excellent. يعني عادي كلهم حيطيبون ورا فترة أسبوع هيجي يعني تختفي السترايدر. يعني الوفيات اللي تصير most deaths from croup are caused by laryngeal obstruction or due to complication of tracheostomy. فهاي الأشياء اللي ممكن يعني تقودنا للديث. untreated epiglottitis has a mortality rate of 6%. إنه هاي 6%، يعني إذا 100 شخص عندهم epiglottitis وما تعالجوا فممكن 6% من عندهم يتوفون بسبب إنه يعني هاي حتكون bad prognosis. ليش؟ إنهم أصلا ما معالجيها من وقت، ما مكتشفين الحالة من وقت. But if the diagnosis is made and appropriate treatment is initiated and at a proper time, better prognosis. اوكي الا اذا يعني هاي 6%، الا اذا يعني يبقون بدون علاج هذول اكيد bad prognosis. بس اذا تشخص من وقت وتعالج ومشينا بهاي الخطوات فهذا حيكون better prognosis. احنا عندنا خلص موضوع السترايدر. ان شاء الله المحاضرة الجاية نشرح البرونكيولايتس ونكمل بقية المواضيع. إن شاء الله تكونوا استفادتوا من هاي المحاضرة، ومع السلامة.